ما دام اننا في خيمة أبها واحنا على طاري أبها، في قصيدة أحبها وإن شاء الله أنكم تحبونها. تعالي خبريني عن سواليف المطار للغيم، إذا بارك خيالك مرني في وقت عصرية، وانا جالس على جال البحر وجاذب الترنيم، على ذكرك بنيت احلامنا والناس منسيه، تذكرتك على حد الشفق في حزة التعتيم، قمر والشمس راحت للمغيب ومالت الفياه، جبال بها تناظر للسحاب وتشتكي للريم، أجل سالت دموعك يا فهد من شان ريمية، تحضنين السحاب وينتشي من ناصيتك، تنادين الضباب ويقترب ويلامس يديه، أحس في بردك الهادي على صدري هنا ويقيم، يدفيه الحنين المكتوي من بعد غالية، فديتك لا ضحكتي لا البروق اللي تهل الديم، واشوف خدودك اللي من حمار الورد مكسية، تأكدت ان شمسك ما حظت منك سوى التسليم، توارت عن عيونك والخجل من عينك الحياة، هلا يا طهر جفن الماء، هلا يا روعة التقسيم، على اوتار الخفوق وجرت الألحان قمرية، دخيلك لا تأخر عاشقك لا تشتكين الضيم، أنا لجلك سريت وسيرتك للناس مروية، نعم يبهى البهية شاعرك يعجز عن التقديم، وش يقول وخفو قام ممتلي شوق وحنية، ربا فرضك كبار فرضك تعلم والزمان تعليم، تعلم كيف يشدو الوطن لحن طارية، إيه أحبك حب لو قسم على العربان بالتقسيم، يكفي من سكن فرض الجنوب وفي الشمالية، جنوبية جنوبية الله، تعالي سولفي عند المطر والغيم، وعيني ذي سعودية وعيني